مسؤولة عن استخدام حكم دولي قادر على تنظيم الأمور بشكل كويس. هذا لا يقضي، أنا ما بقللش من حجم الحكم اللي كان موجود. نعم. في توقيت القرار. فلازم الأندية الجماهيرية المصري تحديدا، إسماعيلي، اتحاد الأهلي، زي الأهلي والزمالك. هو أنت بتتعامل مع الأهلي والزمالك زي ما بتتعامل مع المصري داخل بورسعيد فيما يخص تعيين الحكام؟ طب ما فيش ما يستدعي ان انا استفز الناس. انت عايز تؤكد ان لجنه المسابقات تراعي الحكام الاكفاء من الانديه الشعبيه الدوليين. استاذنك هو في حكم مش دولي بيحكم الاهلي والزمالك؟ المصري لا يقل عن الانديه دي بالظبط فيما يخص الجماهيريه وحساسيه الموضوع بالظبط. فالنهارده الجو اتكهرب. نعم. لان الحكم ما اداش بمجرد انه ما رفعش كارت اصفر للحارس. نعم. يعني في بدايه الامور لو هو رفع كارت للحارس كانت الامور انتهت. طيب كابتن طلعت، هل توافق ان تكرار التعادل بعد الفوز الاول على المحله هو خصما من طموح جماهير المصري، رغم انك بتؤكد مرارا وتكرارا انك لا تنافس وانك تنافس على المركز الرابع او بقاء في مركز امن، لكنه خصما بالفعل من طموح جماهير المصري كانت ترغب في الفوز، هل هذا صحيح؟ كل جماهير كل الانديه لها كل الحق في انها تبقى لها طموحات في الفوز وخصوصا جوه ملعبها. نعم. انا شخصيا ليا طموحات جارفه في الفوز، بدليل ان كل التغييرات اللي انا عملتها في الشوط الثاني كلها في اتجاه الهجوم. قد تكون هناك بعض المخاطره لكنها مخاطره محسوبه. نعم. بشكل او باخر. الطموحات اتمنى انها سقف الطموحات ما يعلاش. نعم. عما هو مفروض عليه، لانه ارتفاع سقف الطموحات عما هو مفروض هيجيب اثر عكسي، هيجيب ضرر حتمي. نعم. مليون. كابتن طلعت، وماذا بعد؟ المصري الى اين في القادم من المباريات؟ القادم احسن. القادم احسن. متفائل كابتن؟ جدا. كل الشكر كابتن طلعت.